مؤخرا ولينا كنسمعوا ال hybrid cars او السيارات الهجينه بزاف في سوق السيارات. في هذا الفيديو هذا غادي نعرفوا شنو هما السيارات الهجينه او ال hybrid cars، وغادي نعرفوا على ثلاثة ديال الانواع منهم باش حتى الا بغيتي تشريها تعرف شنو كدير. السيارات الهجينه هما واحد الانواع ديال السيارات عندها جوج ديال المواطر، واحد كيمشي بالبترول، المازوت او l'essence، والثاني كيتمشى بالكهرباء. وهاد جوج مواطر هادو كيخليو السيارات تكون عندها احسن مردوديه او لا اقتصادية بزاف في ال consommation ديالها. هذه اول حاجه، وثاني حاجة هي انك تكون صديقه للبيئه، ماشي 100% ولكن على الاقل كتحاول تقلل الانبعاثات ديال ثاني اكسيد الكربون في الجو. كاينين ثلاثة ديال الانواع ديال ال hybrid cars. واول وحده ال mild hybrid، وهذا النوع هذا غالبا الموتور ديال الضو اللي كيكون فيه كيكون صغير بزاف وكيعاون غير في ال démarrage باش يقتصد عليك هذاك ال consommation ديال ال démarrage. هذا الموتور الصغير هذا ما كيخليش الطوموبيل تمشى بوحدها 100% ولو واحد المسافة اللي هي صغيرة بزاف. ثاني نوع معنا هي السيارة ديال ال full hybrid او لا سيارة هجينه بالكامل. هاد السيارة هذه فيها واحد جوج مواطر، واحد ديال البترول وواحد ديال الضو، غير هو ديال الضو كيكون كبر من النوع الاول، كيكون موتور كبير وعنده واحد ال système اللي كيبدل ما بين الموتور ديال البترول والموتور ديال الكهرباء. هذا الموتور ديال الكهرباء ما كنشارجيوهش بال charge عادي ولا كنديروه في الضو، هو كيشارجي راسو براسو. الموتور ديال البترول هو نيت اللي كيشارجي الموتور ديال الكهرباء. فاش كنكونوا خدامين الموتور ديال البترول، الطوموبيل كتحول هذيك الطاقة الحركية ديال الموتور ديال البترول وكتشارجي ال batterie ديال الموتور ديال الكهرباء. يعني السيارة كتشارجي راسها براسها، الموتور ديال الكهرباء كيبدا يشتغل، وهذا الشيء كيقلل واحد ال consommation لواحد الدرجة اللي هي كبيره، كتوصل حتى ل 40 ولا 50% داخل المدينه. النوع الثالث اللي هو ال plug-in hybrid، وهاد الطوموبيلات هادو كيكونوا كيتشارجاو، ال batterie ديالهم ديال الكهرباء كيكون كبير، تقدر تعتمد عليه مسافة كبيرة كتوصل حتى ل 50 كيلومتر او 60 كيلومتر. العيب ديال هاد الطوموبيلات هادي او ديال هاد plug-in hybrid خاصها تشارجا، يعني خاص يكون عندك chargeur في الدار او كدوز تشارجيها في المحطات ديال الكهرباء. من هادشي كامل الاختيار ديال ال hybrid cars كيبقى واحد الاختيار اللي هو متاح، كيبقى واحد الخيار اللي هو اقتصادي فيه الراحة والسكات، اللي هو خيار اللي كيكون في السيارات الكهربائية وكيحافظ على البيئه. هادو هما الانواع ديال السيارات الهجينه او لا ال hybrid cars او لا ال hybrid cars. ما تنساش في الكومونتيرات تقول لي شنو كتفضل، سواء السيارات العادية او السيارات ال hybrid او لا ال electric cars اللي كيتمشاو غير بالضوء بوحدو.